كيف يهنأ لنا بال حينما نتفوه بكلمة لا نلقي لها بالا، وتستمر حرقتها بداخل كل من ألقيت له هذه الكلمة، تؤثر بداخله، ونحن نمضي ونكمل حياتنا. فكلماتنا هذه قد تضر الإنسان، فتهد حياته وثقته بنفسه، تنكس أعلام وعزيمته، تهد صروح أحلامه على كل الأصعدة. فكم من متفوق أخفق بدراسته وتنحى عنها بسبب كلمات لم تتجاوزها نفسه، وكم من عامل تجرع فقد عمله الذي يحب بسبب همز ولمز. لم يكن التنمر على الصعيد الدراسي أو على المهني أو النفسي أو حتى الاجتماعي فقط، فقد يطول جميع جوانب الحياة. أفلم يحين الوقت لنعي ما تعنيه كلماتنا العابرة